السلام عليكم واهلا بيكم. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير دايما يا رب. والنهارده هكلمكم عن احدث تكييفات شركه مايديا، وهو مايديا بريزلس انفرتر. وبريزلس من موديلات 2021 لشركه مايديا، وهو في رايي يعتبر افضل تكييف في الوقت الحالي في السوق المصري بقوه 1.5 حصان. هو طبعا يعني مش احسن حاجه في العالم، لان لسه في حاجات اعلى زي الدايكن والميتسوبيشي والكلام ده. ولكن مشكله الشركات دي ان هي لسه مش منتشره في مصر قوي بشكل كبير، وكمان سعرها غالي جدا. يعني لو جيت تبص على تكييف دايكن مثلا هتلاقي ان اقل فئه فيه بقوه 1.5 حصان سعرها بيبتدي من 14 و15 الف جنيه. ولذلك انا بقول ان المايديا بريزلس هو احسن اختيار في الوقت الحالي، بالمقارنه لسعره اللي هو 10085 جنيه على موقع شركه ميراكو. ومايديا بريزلس متوفر في سوق المستهلك بقوه 1.5 حصان فقط وقت نشر الفيديو، يعني مش هتلاقي منه دلوقتي 2 وربع او 3 حصان. وهو يعتبر التطوير او البديل لموديل السنه اللي فاتت المشهور جدا المايديا ميشن انفرتر، اللي سعر الواحد ونص حصان منه 9310 جنيه على موقع شركه ميراكو. يعني فرق السعر بينهم 775 جنيه. فهل فعلا فرق الفلوس الزياده اللي بينهم يستاهل انك تدفع فيه الفلوس دي، ولا ايه اللي بيميز المايديا بريزلس عن المايديا ميشن انفرتر؟ فاقول لك كل الاختلافات دي دلوقتي، بس عايز اقول لك الاول انك لو مهتم بمجال الاتش ار والموارد البشريه فلازم اعرفك على شركه جوبكس اللي سبونسر الفيديو النهارده. وجوبكس موجوده في مصر من 2019، وهي الوكيل الوحيد والمعتمد لشهادات اتش ار سي اي او هيومن ريسورسز سيرتيفيكيشن انترناشونال، وبتوفر كل الشهادات الدوليه في مجال الموارد البشريه زي الاي بي اتش ار اي للناس اللي لسه الاكسبيرينس بتاعتها في البدايه، وشهاده البي اتش ار اي للانترميديت اكسبيرينس، والاس بي اتش ار اي للسينيور ليفل اكسبيرينس. بالاضافه لكده هي بتقدم كود لخصم حصري على اسعار امتحانات الشهادات الثلاثه من على موقع اتش ار سي اي، مع مجموعه من الكورسز الاونلاين والاوفلاين والماتيريال بوكس اللي بتساعدك وبتؤهلك لدخول الامتحانات والنجاح فيها ان شاء الله. وجوبكس شغاله في مصر والعراق وكردستان وفي دوله جلف اريا عموما، وهسيب لك لينك التواصل بتاع الواتساب بتاعهم والويب سايت بتاعهم في صندوق وصف الفيديو. وهبتدي بالتصميم الخارجي للتكييفين. ولو بصيت على تكييف مايديا ميشن بتاع السنه اللي فاتت هتلاحظ ان تصميمه الخارجي تقليدي جدا زي اي تكييف، ما فيهوش اي جديد، على عكس البريزلس اللي تصميمه اتغير كليا السنه دي وشكله بقى انسيابي وعصري اكتر. بالاضافه لانهم صمموا جوانب التكييف بتصميم جديد اسمه اس سوينج على هيئه فتحات على شكل حرف اس مستوحاه من اخر حرفين اس في اسم التكييف. والفتحات دي بتساعد على خروج الهواء منها علشان تعمل توزيع احسن للهواء البارد في المكان. ويمكن دي ميزه جديده ما شفناهاش في اي تكييف قبل كده، انه يكون بيخرج الهواء من الجنب. وبالاضافه للفتحات الجانبيه فكمان التكييف ده يعتبر اول تكييف في العالم بتصميم توين فليب او الجريل الامامي المزدوج اللي بيخرج منه الهواء، المكون من شريحتين مليانين فتحات صغيره جدا بيوصل عددهم ل 7928 فتحه. والفتحات دي وظيفتها ان هي بتدي لك اوبشن التحكم في نعومه الهواء اللي خارج من التكييف، او بمعنى تاني لو انت من الناس اللي بتتضايق من الهواء الساقع اللي بيكون خارج من التكييف وجاي عليك بشكل مباشر، فدلوقتي تقدر انك تتحكم في توجيه الهواء ونعومته من خلال 3 مستويات مختلفه لتوجيه الهواء. المستوى الاول انك توجه الهواء لفوق علشان ما يجيش عليك خالص، والمستوى الثاني لتحت مع هواء ناعم شويه، او تقفل الجريلين خالص ويبقى الهواء ناعم جدا. وطبعا الفتحات دي مش مجرد خرم كده وخلاص، هي مش مصفة مطبخ، لانك لو دققت في شكل الفتحات دي هتلاقي تصميمها على شكل الساعة الرملية، والتصميم ده بيقلل من ضغط الهواء وسرعته علشان يديلك احساس النسيم او الهواء الناعم. طبعا تصميم الريموت كمان شكله اتغير عن ريموت السنة اللي فاتت، وشاشته بقت حجمها اكبر والزراير بقت منظمة اكتر واستخدامها اسهل، بالاضافة لخاصية الواي فاي الاختيارية. يعني لو انت عايز واي فاي في التكييف بتطلب ده من الشركة، وهم بيجيبوا لك انتنة للواي فاي على شكل يو اس بي بيتم تركيبها في الجهاز، ولكن طبعا بتزود من سعر التكييف حوالي 600 او 700 جنيه تقريبا. طيب حلو جدا، ده كان بالنسبة للتصميم الخارجي للتكييفين. تعالى دلوقتي نشوف المواصفات الفنية لكل تكييف، وهل في اختلافات حقيقية بينهم ولا التكييفين زي بعض. بس الاول يا ريت دلوقتي تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناة وما يفوتكش اي فيديوهات جديدة. ولو بصيت على المواصفات الفنية في كتالوجات التكييفين هتلاقي أول حاجة نوع جهاز التكييف إنه بارد ساخن، وبعدين رقم الموديل العام للتكييف، وتحته رقم موديل الوحدة الداخلية ورقم موديل الوحدة الخارجية. والأفضل إنك تحتفظ بأرقام موديلات الوحدة الداخلية والخارجية عندك في أي نوت، علشان لما تستلم التكييف تتأكد بنفسك إن هما نفس الأرقام الموجودة على الوحدتين اللي أنت استلمتهم، لأن بيحصل أحيانا غلطات من المخازن وهي بتشحن لك التكييف وبيجي لك وحدة بتاعة موديل تاني، وغالبا محدش هياخد باله من الغلطة دي غير الفني اللي بيركب لك التكييف. فبدل تضييع الوقت اتأكد أنت بنفسك إن كل حاجة صح. هتلاقي بعد كده السعة الحرارية للتبريد القصوى والمقننة والأدنى في التكييف البريزلس هي 12300 بي تي يو أو وحدة حرارة بريطانية، و11800 بي تي يو و5600 بي تي يو. اما المايديا ميشن فهتلاقي الساعه القصوى 11800 يعني اقل 500 وحده من البريزلس، والساعه القصوى دي اللي التكييف بيشتغل عليها في البدايه علشان يخلي المكان ساقع بسرعه، وده معناه ان التكييف البريزلس هيسقع المكان بشكل اسرع.
بعد كده السرعة المقننة هتلاقيها 12000، يعني أزيد من البريزلس 200 وحدة، ودي مش هتفرق معانا كتير لأن 200 وحدة مش فرق كبير قوي، وكمان كده كده هيكون المكان بقى ساقع فمش هتحس بالفرق قوي. اما ادنى سرعه هتكون 5085 بي تي يو، يعني اقل 515 وحده من البريزلس، ودي ساعه التبريد اللي بيكون التكييف شغال عليها اغلب الوقت بعد ما يكون المكان ساقع، وده برضو معناه ان تكييف البريزلس كفاءته اعلى. وعايز اقول لك على نصيحه مهمه وانت بتشتري اي تكييف عموما، وهي انك لازم تعرف التكييف ده كام بي تي يو بالظبط، لان كلمه 1.5 حصان دي كلمه مسليدنج او مضلله شويه ومش بتعبر عن كفاءه التكييف الحقيقيه، بدليل ان انت قدامك دلوقتي تكييفين بيتقال ان هما 1.5 حصان، وكل واحد كفاءة التبريد بتاعته مختلفة عن التاني. طيب كلام جميل. بالنسبة لاستهلاك الكهرباء في التكييفين، فلو شفت خانة الاستهلاك الكهربائي للتبريد في التكييف البريزلس هتلاقي الأقصى 1600 والمقنن 999 والأدنى 273.5 واط في الساعة. أما الماي دايمنشن هتلاقي الأقصى 1477، وهو منطقي إنه يكون أقل علشان سعة تبريده أقل 500 وحدة من البريزلس. وبعدين الاستهلاك الكهربائي المقنن 1107 واط، وده منطقي برضو انه يكون اكتر من البريزلس لانه بيطلع 12000 وحده بي تي يو مقابل 11800، والاستهلاك الكهربائي الادنى 247.7 واط. وهتلاقي الكلام ده واضح اكتر في الخانه بتاعت نسبه كفاءه الطاقه المقيمه للتبريد في موديل البريزلس، وهتلاقيه مكتوب فيها 19.25 واخد تقدير A5 بلس، ولكن الماي دايمنشن هتلاقيه 17 وتقديره A4 بلس فقط، يعني البريزلس موفر في الكهرباء اكتر وكفاءة تبريده اعلى. في بعد كده السعة الحرارية للتدفئة في البريزلس هتلاقيها 12300 بي تي يو واستهلاك الكهرباء 1000 واط في الساعة، وفي الماي دايمنشن 11800 بي تي يو واستهلاك الكهرباء 1040 واط في الساعة. يعني برضو التكييف البريزلس لو شغلته على السخن فكفاءته هتكون اعلى واستهلاكه للكهرباء اقل. ولو شفت بعد كده مواصفات الوحده الداخليه هتلاقي ان معدل تدفق الهواء احسن واكتر في البريزلس، ولو انت من الناس اللي بتهتم بصوت التكييف ومش بتحب التكييف المزعج اللي صوته عالي، فهتلاقي موديل البريزلس فيه خاصيه جديده مش موجوده في الماي دايمنشن، وهي التشغيل الصامت. ولو شفت في مواصفات الوحدة الداخلية الخانة بتاعت مستوى ضغط الصوت هتلاقي 4 قياسات في البريزلس و3 بس في الميشن، وده بسبب خاصية التشغيل الصامت الموجودة في البريزلس. ولو قارنت الأرقام ببعض هتلاقي إن القياسات في البريزلس أقل دايما من الميشن، وده معناه إن صوته أوطى وأهدى من الميشن. فواضح جدا طبعا من المقارنة دي ان موديل البريزلس الجديد افضل من موديل الميشن، سواء في تصميمه الخارجي او في كفاءة تبريده او حتى صوته او استهلاكه للكهرباء، ولذلك في رأيي ان هو افضل تكييف 1.5 حصان في الوقت الحالي. ده طبعا غير ان في 3 فلاتر لتنقية الهواء ما اتكلمتش عنهم علشان وقت الفيديو ما يبقاش طويل. ودلوقتي تقدر انك تتفرج على الفيديوهات اللي قدامك، وكالعادة يا ريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.